ابو حسام، امك وخالك وعمامك حكوا لي انت سويت بغيابي. طلعت رجال وقد المسؤولية. عافية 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 حسام، عافية بابا. يا الله يا رب. حسومة حبيبي، تعال طب، راح تقضيها من الباب. تعال بابا، تعال تعال حبيبي. اكو هواي شغلات اكتشفتها بغيابك، بس احلى شيء اكتشفته حذائك. شوفت حذائك اعظم شوفه بالدنيا. حذائك يقول لي ابونا بالبيت، وش قد حلو بركة من بالبيت ابونا. هسه احنا ما نريد نبكي يا حسومي. حلو تحكي يا حسومي. هذا الجبن منو مطلع ومرجع الثلاجة؟ اكيد هسه راح يخرب. شنو حكيت غلط؟ لا صحيح. أي بعد شنو؟